في هاد ال tutorial غادي نموديلي، ندير ال materials وندير render لهاد ال security camera. ال tutorial غادي يكون مقسوم على جوج، ال part الاولى وال part الثانية. اذا انت دابا في ال part الاولى اللي هي ديال ال modeling. اذا اول حاجة غادي نديرو هي غادي نجيبو ال reference ديالنا اللي هو ماشي هذا، وغادي نحطوه في PureRef. من بعد يا اخي غادي نمشيو ل Blender عادي جدا، وغادي نبداو. غادي نخلي ال cube، ندخلو ال edit mode، ال front view غادي ندير ال S في ال X تقريبا بحال هكا تقريبا، وغادي نطرقو هاد ال face اللي في اللور نحيدوه، edge mode. دابا تقريبا غادي نخدمو غير على هاد الدجاجة هادي هاد الكحله، اذا بيكون غير قد هكا تقريبا. الا ضغطتي دابا shift control alt وضغطتي هاد ال edge غادي يسيليكتيهم كاملين. ودابا نديرو ال bevel ديالنا بحال هكا. دير اسيدي ال bevel ديالك، ولا شتا هاد الكسيده ضغط C في ال keyboard، الا ضغطتي C غادي تحبس ياك. من بعد سيدي نزيدو شوية segment حيت قلال، باش ما غاديش نستخدمو subdivision تقريبا بحال هكا. ولعب في هاد ال value هذا، هاد ال value هذا هو اللي غادي يعطينا الشكل اللي بغينا. شتي كيفاش هذا الا كتلعب فيه كتغير من الشكل ديال ال bevel. اذا تقريبا بحال هكا تقريبا. وعندك تنسى راه ملي درنا ال bevel ودرنا ال clamp overlap، اذا في هاد الوسط كاينين جوج ديال ال edges مزادين. نضغط A M by distance. دابا بقى لنا غير واحد حيتاش درنا ليهم merge. وهنايا حتى هو select هاد ال edge هذا ودير ليه bevel ديالك، ولكن غادي نقصهم حيتاش كثر شوية، ندير plan بحال هكا. نعاود نشوف الا كاين شي ما يتبدل هنايا، الا ما كاين صافي تقريبا هذا هو القياس. لا خصها مازال زيد انت هذاك. دابا هاد الكاميرا وهادي كيفاش غادي نديرو لهم بحال هكا، غادي تشد هاد جوج ديال ال vertices ضغط G، وهادو حتى هما كونيكتيهم بحال هكا، وهادو اللي في الوسط فوقانيه كاع والتحتانيه كاع G كونيكتيهم، ولكن راه ما سيليكتيناش الوسطانيه بالضبط، غنسيليكتيو اللي في الوسط بالضبط بحال هكا. دابا غادي يشيطو لك هاد جوج ديال ال vertices، غادي تضغط control B V باش نديرو لهم bevel ال vertex. خص تكون انستالي loop tools ياك، هي اللي في هاد ال function ديال ال circle، ولكن قبل دير واحد ال loop cut هنايا باش تصدق لك. الا ما درتيش ال loop cut راه ما غاديش تصدق بحال هكا. دابا دير حولها ل circle بال loop tools، ولكن بحال ال face هادو حيتاش ما عندنا ما نديرو بهم الا هنايا ما غاديش نمحيو ال faces. هنا دير F، غادي نديرو extrude S، نكريو هاد ال part واش الميكرو هذاك ولا داكشي الله اعلم. المهم الفوق انا بعدا باينة كاميرا، ولكن هاد التحتانيه الله اعلم اش هادشي. نقولو حنا الميكروفون ديالها ولا ما عرفت، واحد شوية مازال تقريبا. دابا مزيان. هنا حتى هنا نسدو، ندير F باش يتسد ودير extrude لبرا بحال هكا، وغادي ندير واحد ال bevel طريف في الجنب هنايا بحال هكا. ولكن خصنا نردو هاد ال value هذا ل 0.5. الا ضغطتي باليمنيه في الماوس ضغط ليه reset default value وغادي يرجع. غادي نمشيو لهاد ال face هذا ونديرو ليه insert تقريبا قد هكا تقريبا. ندير واحد ال loop cut في الوسط، control R ودير loop cut ودير control B، نقص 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 بري الماوس بحال هكا. بينا واحد ال gap صغير باش نديرو هاد ال plan هذا اللي كتشوف هادشي، ودير extrude لداخل وضغط X باش نديرو delete لل faces اللي في الداخل هنا شتيهم. هاد الفيسات هادو اللي تكرياو لداخل غادي نحيدوهم. غادي نديرو shade flat باش يبان لينا اش مسالين تقريبا. هنا هو هذاك يبقى سيدي، هو هاد الداخل. باش نقادو كاميرا غادي ندير ال extrude لداخل وغادي نولي S. دابا في الكاميرا لداخل كيكونوا شي دريجات، فهمتوا plan؟ يعني تكون واحد الدريجه ومورا وحده بحال الدروج، عاد تيكون ال lens، عاد تيكون ديك الزجاجة ديال الكاميرا. اذا غادي نديرو هنا ثلاثة ديال loop cut تقريبا ولا جوج، لا المهم، ودير loop cut في الوسط ديال كل واحد بحال هكا وسيليكتيهم وضغط J جوج المرات مزادين، طق طق، ياك؟ ودير slide ولصقهم مع دوك الفوقانيين. هنا شنو غادي دير؟ قلب ال face mode هنايا، style face mode، ياك؟ ولا ضغط ثلاثة في ال keyboard. انا عندي هادشي مختلف شويه، المهم كاين واحد ال add-on هادي باش خدام، ما عليناش، ماشي المهم باش خدام. المهم هو تستي دروك ال face mode وتستي هاد ال faces هادو. الا ستيتيهم غادي تمشي نعم سيدي لهنايا وغادي تبدلها ال individual origins. transform ديالنا بينهم based على هادي سميت والديها، ياك؟ غادي تضغط S Y 0. عاد من بعد دابا غادي نديرو هاد الزجاجة اللي برا. قبل من الزجاجة غادي نديرو ال lens، غادي نديرو تقريبا يعني بغينا نديرو بحال هكا و extrude لداخل. هنا فين بيكونوا ال lenses حتى لداخل تقريبا. اذا ضغط shift S، ياك؟ وغادي نديرو ال cursor to selected. اذا لا، بينا في ال face، صح، shift S cursor to selected. هنايا شتي 3D cursor فين جات؟ اذا دابا لحتنا cube، غادي نصغروه مزيان، نصغروه حتى لهنايا، نجيبو شوية في ال Y باش نعرفو واش تنديرو، ودير لي apply scale. ضروري هاد ال apply scale هادي الدراري، حيت تيكونوا المشاكل الا كانوا scales مدغنشين. المهم غادي نديرو subdivide تقريبا جوج مرات. الا درت subdivide، شوف، دير subdivide وضغط shift R باش يعاود الاكشن اللي درتي في الاخر، ديك ال function اللي درتي في الاخر. اللي ضغطتي shift R تيعاودها. شوف دابا الا درنا J وطلقنا وضغطنا ليه shift R بيعاود يدير J بنفس. المهم راك فاهم، صافي باينه. دابا غادي نضغطو shift alt S باش يحولوا لنا لواحد الكره بحال هكا. الكره الجميلة هادي غادي نديرو ليها ضغط ثلاثة في ال keyboard باش تجي من هاد ال side، فهمتي؟ وغادي نمحيو هاد البلاصة هادي كامله، X، ولكن خصك تجي ال extrude mode باش يستيها كامله. يعني الا ما كنتيش داير ال extrude غادي يستي واحد الجنب. دابا الا ما كنتيش داير ال extrude بحال هكا، اصلا خصك دير ال extrude باش تشوف. الا كانت خدامه ال extrude بتستي كلشي، فهمتي؟ ضغط X vertices، غادي نحيدو ال vertices كاملين، ياك؟ وغادي تضغط سيدي S ونصغرو في ال Y. دابا بتكون فهمتي اش كنحاولوا نديرو. كنحاولوا نديرو واحد العدسه، فهمتي؟ ال lens ديال الكاميرا اللي كنحاول نصنعو هنايا. تستي هاد ال edge هذا، ضغط F باش نستيو يكون بوحدو، كضغط slash في ال keyboard وكيركز لك ال view على ال object ديالك. هنا بغينا واحد ال bevel صغيور، نكونتروليو ال shading، وهاد ال face هذا غادي نانسيرتيو واحد شوية وغادي نديرو subdivision، contrôle واحد ولا contrôle جوج و shade smooth، ياك؟ دابا مزيان، ولكن هاد ال lens هادي راه خصنا نديرو لها duplicate واحد جوج المرات ولا ثلاثة تقريبا. shift D وسير شوية في ال Y، صغرها واحد شوي، ندخلوها في هادي تقريبا كاع في الداخل. ودابا تاني shift D، سير تاني في ال Y، نكبروها شويه، S ايه، باش تعطيني واحد ال lens تكون واقعيه. واش هاديك ما درناش ليها shift D ولا كيفاش؟ المهم عاود تاني shift D S باش تكون في الداخل. المهم ال lens ما عرفت كيفاش دايرة في الداخل اصاحبي، مضيمار. المهم تيكون شي جاجه مورا جاجه بحال هكا تعطيك العدسه، هي اللي كنحاولوا نديرو دروك. جي في ال Y، عاود تاني S shift Y باش ما يكبرش في ال Y كاع. هادشي هذا تقريبا كبار هادو شوية في ال Y، غادي نسيليكتيهم بجوج، S في ال Y. وملي باقي دابا ال individual origins، اذا تيديرو scale في كل وحده بوحده في ال Y ديالها، فهمتي؟ العزولي هادي غادي ندخلها واحد شوي وسط هادي. دوبليكيتيها، نجيب. المهم مع البعد بتبان ديك التخربيقه تاع الدجاجات، بتبان هي هذيك. صافي، هذا هو ال plan. المهم الا محتاجه شي تعديل راه غادي نديرو الا شفناه في ال render كيفاش داير. وغادي نشدو كلشي ونديرو ليه وندفعو شوية اللور، سيليكتيو كلشي ونكبرو على قد هادي تقريبا. S shift Y باش ما يكبرش ليك في ال Y. S shift Y غادي يكبر في ال Z وفي ال X، وال Y ما غاديش يقيسو. فهمتو plan؟ ودابا خصنا الدجاجة ديال برا كاع، هادي اللي ملونة هنايا هي اللي بغات خصنا دروك هنايا. كي غادي نديرو ليها سيدي؟ غادي نمشيو لهاد ال object هذا، غادي ندخلو لل edit mode، نمشيو لهاد ال edge. عندك اسيدي هاد ال edge هذا، سيليكتي كاملو. الا ضغطتي control و shift وضغطتي هكا، لا، control alt، لا، shift و alt، shift alt وضرب وسيليكتي كامل، وضغط P في ال keyboard وقول لي يعزلو بحال هكا يكون object بوحدو. هي هادي، ضغط P، هاد الفوقانيه هادي كاع. دابا سيدي مشينا غادي نلقاو تعزل لينا بوحدو بحال هكا. شتي اشنو غادي نديرو دابا؟ دابا سيدي حنا بغينا هاد الدجاجة هادي راه ماشي plat، فهمتي؟ يعني ما تجيش لهنايا وتضغط مثلا F. الدجاجة هادي ماشي plat، الدجاجة منحنيه واحد شويه. اذا كيفاش غادي نديرو ليها؟ contrôle Z. ما بغيناش يجي لنا وجه مسطح، بغينا نديرو ضغط contrôle F وضغط هادي grid fill بالضبط هادي، ويعطينا هاد ال grid بحال هكا. شتي هاد الشبكة هادي؟ هاد الشبكة هي اللي بتخلينا نطويو هاد العجب، فهمتي؟ ماشي نطويو، نعوجو، تكون بحال من خلال هاد الايقونه هادي. ضغطها ياك، تشعل، حولها sphere. الا حولتيها ل sphere اشنو غادي يطرا؟ غادي تضغط G في ال Y، غادي تكحز كامل. علاش؟ حيتاش كبيره. الا رديتي البال لهاد شي ارقام بيبانو هنايا، الا بديتي كدور في ديك الرويضه اللي تكون في الماوس، سميتها باللغة ديالهم هما. المهم دور دور تتبان هاد الدويره هادي. شفتي هاد ال cercle؟ هي اللي محكمة في بحال قلتي ال radius ديال هاد ال effect هذا، بين قد هكا، بين قد هكا. اذا نكبرها واحد شوية فوق من ال object واحد شوي، وكحز في ال Y، جبد هادشي لل Y، بغيت يعطيك هاد ال curve بحال هكا. شتي؟ هذا هو ال effect اللي بينا بالضبط. طفيها، ودابا غادي تتحكم في ال curve ديالك كيما عجبك. وغادي اش كدير اصاحبي؟ وغادي نكحزوها في ال Y، تضرب فوق ال object. صافي سالت. ولكن مازال الا رجينا البال، هي دابا بحال فهمتي، بحال ورقة ما فيها حتى شي عمق، ما كايناش شي دجاجه ورقة الا ديال البوله. الدجاجة البوله هي اللي plat. ما كيف نقول لك، هادي خصها شوية العمق. اذا غادي نجيو غادي نكتبو solidify، solidify. شتيها؟ دابا عطاتنا شوية العمق، ولكن ندير auto smooth. دير اسيدي ال auto smooth تقريبا بهاد الغلطة هذا تقريبا قد هكا، العمق يكون قد هكا ديال العمق. بارك عليك. وانت عندك الكاميرا ديالك، شتي دابا كي تبان دوك الدريجات، اللعيبات اللعيبات كدا. ما عليناش. اشنو غادي خصنا دروك دابا يا سيدي؟ غادي خصنا هاد النقب هو هاد الفلاش. لا لا، قبل خصنا السطف هادي. دابا هنايا كي كتشوف هنايا بحال هاد الكاميرا هادي، بحال هاد الزجاجة حتى هي شوية فيها شوية ديال الانحناء، اللعيبات فيها. اذا كيفاش غادي نديرو؟ غادي نمشيو لهاد ال object، ال edit mode، هاد ال face هذا. اش غادي نديرو ليه؟ غادي نديرو ليه shift D وندوبليوه وندير ثاني نفس ال plan، P، ونعزلوه بوحدو يكون object بوحدو. شتيه؟ دابا هذا object بوحدو. غادي نخرجو شوية في ال Y وغادي نمشيو ثاني لل edit mode. ولكن دابا هذا راه فيه هذا ال face. اذا كيفاش غادي نحيدو ال face باش نرومبلاسيو بال grid fill كما درنا في الزجاجة ديال الكاميرا، ياك؟ اذا غادي نمحيو هذا ال face، غادي تضغط X وغادي تمشي لها، غادي يقول لي only faces، يعني محي غير ال faces، ما تقيسش ال vertices. اذا يا سلام، داكشي اللي وين طرا. غادي تضغط دابا contrôle F وغادي تكليكي على grid fill وغادي يعطيك ثاني نفس ال plan، ولكن نلعبو واحد شويه، نلعب شوية في هاد ال partie، هاد ال value، هاد الاوفسيت، وغادي يتقاد مع ال X Y و Z. ماشي ضروري، ولكن المهم باش يكون داكشي ما يخليك حتى شي مشكل. غادي نكليكيو على ال vertex الوسطانيه تقريبا، هذه هي الوسطانيه. المهم وغادي تعاود تاكتيف هاد سميتها يا اخي شي سميت عندها شي proportional editing، ما عرفت. المهم G في ال Y. وغادي نحركوها تقريبا الماوس بطبيعة الحال، غادي نحركوها. المهم تيعطينا الشكل اللي بغينا. بركة، هذا هو ال plan. طفي لنا هاد ال proportional editing، تمشي في ال Y، here we go، انت هذاك. ولكن هنا بغينا هاد ال edge هذا، sélecter هاد ال edge ياك، sélecter دوت extrude في ال Y، حيت هادي طالعه واحد شويه. المهم هادشي اللي بان لي انا والله اعلم. S shift Y باش نصورها واحد شوي. وهنا بغينا واحد ال bevel، دوت control B، كاين واحد ال bevel، سير هنا ودير واحد ال shape value، ردها واحد. الا shade smooth، كون سموث بحال هكا، نمشي plan. اذا بقات لنا هاد ال partie ديال الخاله، غادي نجيو من ال front view وغادي نكريوها تقريبا. شوف، ضغط ال shift ياك واليمنيه في الماوس، غادي تجي 3D cursor فين ما عجبك، غادي تجي فين ما عجبك. اذا حنايا تقريبا هذا بغيناه هنايا، باش الا جبنا السيلندر ديالنا باش غادي نحفرو. دابا السيلندر باش غادي نتقبو هذا العالم، سير ال world وضغط view باش توالي جيتك. الا ما درتي هذا ال plan هذا، ممكن انك مثلا تجيب سيلندر ياك ودير rotate في ال X بدرجة 90، بحال بحال اللي درتيها، راه كلشي نفس. غادي تصغر هادشي هذا، S في ال Y، تولي تقريبا هي ما عرفتش هادشي واش ميكرو ولا شاد العالم. المهم وغادي تكليكي اسيدي على هاد ال object وتكليكي على هذا ياك وتضغط، يعني هذا هو اللي يكون activé، هذا هو اللي يكون، يعني بتسلكتي هذا الاول عاد لهذا وتضغط control shift B ويعطيك هذا المنيو هذا. هذا المنيو اللي ما عطاش ليك، انا نوريك كيفاش، حيت واحد ال add-on سميتها bool tool. غادي تضغط دابا difference وغادي تلقى هذا ال object، حفر في هذا الشتي، يا سلام. المهم كيفاش بغيت دير نتايا هذا المنيو هذا باش يبان عندك؟ سير اسيدي ال edit وال preferences وسير ال extensions، ماشي ال add-ons. تبدلات القضيه، ال update الاخر ولا ما عرفت 0.4 مناش بدا العالم. وغادي تكتب هنا اول حاجة بعد activer loop. بالمناسبة ما حد دخلنا هنا، activer هادو بثلاثة اللي غادي نعطيك loop، غادي تبان لك loop tools ياك، دير لها install. عاد سير BOO، غادي تبان لك bool tool node. شتي، كتب هادي، كتب هادي باش بغينا نكريو هادي. غادي دير لهذا shift D. المهم غادي نمشيو لعند هاد ال object اللي درنا قبيلة باش نقطعو به حتى هو بلاصة الفلاش هذا، وغادي نكبرو شوية في ال Y، لا، S shift Y، تقريبا قد هكا. وغادي تسلكتي تاني هو الاول وال object ديالك الاخر هو الثاني، ضغط control shift B وقول لي difference. ولكن هذا صغير، هذا سيدي صغير، غادي نقول له shift Y، S shift Y، تقريبا G Z G X. دابا مزيان. غادي تمشي لهاد ال object هذا ياك، هاد ال boolean شفتيهم دابا هادو modifiers، غادي ندير لهم apply، ضغط control A في ال keyboard، control A، وغادي نمحيو لنا هادشي هذا. ودابا انت الا دخلتي لل edit mode غادي تلقى هاد ال cercle هادي تكريات، يعني فهمتي ال plan، يعني كلشي زين حتى الان، كلشي هو هذاك. دابا سيدي غادي نكريو هاد ال body هذا ديال برا، هذا اللي هذا ال body هذا ديال برا. كيفاش غادي نديرو ليه؟ غادي ندخلو ال edit mode هنايا، غادي نشدو هاد ال face، سيليكتيه كاملو، ندير ليه shift D وضغط تاني P باش نديرو لي separate يولي object بوحدو. ها هو سيليكتينا، شتي plan. دخل دابا ال edit mode وغادي نسكيليه واحد شوي، ضغط S، تقريبا حتى لهاد الدرجة هادي. ولكن غادي نشدو هاد ال edge هذا وغادي نكحازو واحد شوية في ال Y، وهنا غادي نكحازو به حتى هو في ال Y، G Y، تقريبا حتى لهنا. بارك عليك. المهم عينك ميزانك، هادشي هذا غير عينك ميزانك. ولكن تتبان لينا هادي بحال اللي عندها كاسكيطه، شتي ال plan، الكاميرا هادي عندها كاسكيطه. اذا كيفاش غادي نديرو اللعيبة هنايا؟ كيفاش غادي نحاكيو هادشي هنايا؟ غادي تمشي لهاد ال vertex تقريبا، شوف الثالثة. ولا شوف نتايا مناسب ليك، سير للثالثه هنا تا هو، ضغط shift S ودير cursor to selected باش 3D cursor لهنايا، وغادي نبدلو ثاني هنايا، غادي نقولوا ليه دير transform based على 3D cursor. بطبيعة الحال انت دابا بغيت تحسب راسك فهمتي ياك، وبغيت تمشي ل Blender وبغيت دير هكا، وغادي تسيليكتي هادو كاملين وغادي تقول ليه rotate في ال X. وتحاب لك انت واش غادي دير rotate في ال X وبتخدم. الا درتي rotate في ال X بيبان لك هادشي عوج، ماشي هو هذاك ال rotate، ماشي اللي بتخدم من هنايا. ال function اللي بتخدم هنايا هي هادي، سير ل shear tool ياك، ملي بتضغط عليها بيخرج لك هاد ال gizmo في ال viewport عندك، بتشد هاد الفوقانيه هادي كاع شتيها، تشد وبتجبد، وهي عطينا ال effect اللي بغينا بالضبط. علاش الفرق اللي بين هادي وبين ال rotate؟ الا ضغطتي R دابا في ال X كيفاش بغا يدير؟ شتي بدا تجيب الدوره. المهم ماشي ال rotate اللي بتخدم لينا ال shear tool. اذا اكتيفيها من هنا ويعطيك هاد ال gizmo هادو وضرب، ها انت درتي كاسكيطه ديالك بكل سهوله. وحيد عندنا هاد ال gizmo نشوف حالهم، بقى لنا غير هنا نسدوه ياك، ونديرو ليه واحد ال bevel، ولكن نرجع هادي للقيمة الاصلية ديالها. هاد ال shape value هادي ردها ل 0.5 وزيد ال segment تقريبا دير سيدي 22، عندناش مشكل. لعب هاد ال shape هادي، شوف انت اش خدام ليك، جرب، عيش عيش اخويا حياتك. هي هذيك ما نبقاو مقابلينها صافي بارك عليها، ولكن خصها شوية العمق فهمتي، شوية ديال الغلط ولا ال thickness ولا قول لي اللي يعجبك. وغادي تمشي لهنا وغادي تزيد solidify وغادي تضرب هاد ال value هذا، نخرجو على برا ماشي لداخل، على برا ياك، باش يبان لينا اش تنديرو. shade flat تقريبا حتى لحد هنايا، وزيد ال bevel ديالك، bevel دير تقريبا 3 ديال ال segments. هاد ال amount غادي نصغرها واحد شوي، انت شوف نيت في ال reference ال bevel ديالها راه ماشي شي حاجة اللي كبيرة بزاف، ال edge راه sharp واحد شوية تقريبا بحال هكا، shade smooth، وانت عندك ال body ديالك باسرع ما يمكن. دابا يا اخي غادي ندوزو لهاد هادي اللي شاده مار، حيت شتيها سميتها مارت. سير لل front view وغادي نحطو هاد ال circle ديالنا، ولكن قبل ما نحطو ال circle سير نضغط shift C باش نجيبو 3D cursor نردوها لل world، نردوها لل center ديال العالم هاد ال viewport. وغادي نحطو ال circle ديالنا ولا هادي ديرها view باش تشوف فينا فهمتي ال plan، باش تقلب لجهتنا. نضغط G Z عندك، لا تحركها في ال X، لا حركتي في ال X ما تتولي في ال centre فهمتي، بينا نلعبو باش يكون في ال centre. اذا خليني 32 vertices ماشي مشكل. وغادي نسكيلي واحد، لا حيد هادي، رد هادي ال median point، ضغط S تقريبا. هادي شوفها انت عينك ميزانك، شوف دابا هادي قداش بالنسبة لل object كامل الكاميرا، يعني تقريبا قلت لك تقريبا. علاش ما عندناش شي référence اللي نحطوه في وسط ال scène ونخدمو عليه؟ اذا ما نخدم بعينك ميزانك ماشي مشكل. وضغط control A apply scale، ضروري عندك هاد ال scale هادي. شوف الا ضغط control Z 0.7 0.7، لا خصهم يكونوا هنا ديما 1 1 1. اذا control A apply scale، حيت غادي تلقى مشكل في ال bevel ولا في المهم عطا الله المشاكل ويخرجوا لك هاد ال values هادو الا ما كانوش مقادين ياك. دابا غادي ندخلو ال edit mode وغادي نضرب extrude في ال Y، extrude S، شوف ضغط extrude وطلق ال extrude، حيت الا ضغطتي extrude فين بيقول لك فين بغيتي تدي، ضغط باليمنيه في الماوس، ضغط باليمنيه باش يطلق. دابا عندك واحد ال edge هنايا، طلق وضغط S تقريبا حنا بدا نكريو هادي اللي ما متبعش ما تنقدو هاد اللعيبة هادي. دابا يا سيدي هادي كتبان لنا شوية فهمتي، كاين واحد شوية ديال الانحناء لهاد الجدران، G في ال Y، نطلع واحد شوي extrude. في ال Y S واحد شويه، حيت كتبان ليا شوية هابطه، ما عرفت. المهم extrude عاوتاني، طلق و scaler تقريبا حتى لهاد الدرجة هادي. extrude في ال Y، S، D في ال Y، extrude، طلق تاني S، extrude وسير في ال Y. مزيان مزيان. بخصوص دابا هاد اللودينات كيفاش غادي نديرو؟ قبل من اللودينات عندنا واحد ال bevel هنا، شتي هاد ال bevel هادي يا سيدي غادي نقادو هنايا. هادي راه غادي نخدمو فيها subdivision. اذا نتكيسو شوية على ال edges، غادي نديرو ثلاثة ولا أربعة تقريبا، بارك علينا. أرأيت كيف فعلت؟ اذا دابا غادي نضربو هاد جوج ديال ال faces من هنا ياك، ونسيليكتيو هاد التومه اللي في الجهة الاخرى، وغادي تضغط extrude وطلق. راه باقيين بلاصتهم، نضغط S X باش يمشيو في ال X. حنا درنا ليه لودنين، شتي؟ دابا بغيناهم يكونوا plats، هما يكونوا plats حيت عوجين واحد شويه. غادي تمشي لهادي وغادي تقلب تاني transform pivot point تكون based على ال individual. هادي شتيها، قراها ولا تقراها ولا شغل كذا. S X 0. عاود تاني بغينا هادو يدخلوا واحد شوي، رجع تاني هادي ال median point وضغط X. المهم الا بغيتي ال shortcut ديال هادي ضغط التاء في ال keyboard، التاء ولا الواو ولا اي الواو سميتها هادي، ما سميتها باللغة ديالهم هما. المهم ضغطها وبيعود يخرج لك هاد الموني هذا، شتيه؟ بلا ما تمشي حتى لهنا يعني shortcut. يا سلام، غادي نسكيليو هادو، صافي تقريبا هما هادوك. غادي نخرجو هادو واحد شوي حتى هما، سيليكتيهم S X، انت هذاك سيليكتي هادو حتى هما، وغادي ندير واحد ال contrôle B باش نكريو هاد ال bevel اللي في القناة. صافي، ولكن شي تيبان ليا عريض واحد شوي. اذا نسير لهاد الجوجات وضغط S Z، غادي نحطو subdivision ديالنا. الا مشيتي دابا لهنا وكتبتي subdivision بيحول لك هادشي لهاد روبيني هذا. قبل ما نديرو subdivision ياك، غادي نمشيو لهاد ال edges هادو، خلي ما حد نيت هادو مسيليكتين، سير ضغط N في ال keyboard الا ما خرجت لك هاد المنيو، ضغط N ياك، وسير ال item وسير لهاد ال min crease وزيد على واحد، تولي ال edge بال rose، وغادي تعرف علاش من بعد، غنشرح لك علاش. سير لهاد ال edge حتى هو سيليكتي كامل وضغط بلا ما تمشي حتى لهاد المنيو هذا، شتي؟ بلا ما تمشي، الا بغيتي ال shortcut ضغط shift، بلاتي نسيليكتيو شي edge، ضغط shift E واحد، shift E واحد في ال keyboard، يعني كتقول لي apply ليا ال value ديال واحد في هاد ال edge هذا حتى هو shift E واحد. اذا عندنا دابا كاع ال edges اللي بغيناهم يكونوا sharp درنا لهم min crease. اذا دابا الا مشينا ودرنا بلاصة ما تمشي تاني لهنا تضغط على subdivision، يمكن لك تضغط contrôle واحد، ماشي واحد اللي في ال numpad، واحد دوك الارقام اللي في الفوق، اللي في التستيفه الفوق. بغيتي جوج ديال levels في ال subdivision ضغط contrôle جوج، انت plan. اذا دابا subdivision ما بقاش تيأثر لينا على هاد ال edges هادو، حيتاش قلنا ليه اودي لا، هادو بغيناهم يكونوا sharp. اذا دابا الا سيليكتينا هاد ال edge loop ودرنا ليه contrôle B، اللي جوج ديال ال segment وال shape value of 1، يعني واحد في shape value، ويولي عندنا بهذا الشكل. شتي؟ حنا بغينا يكون سموث. هذا حتى هو شنو غادي نديرو ليه؟ غادي نديرو ليه extrude، طلق وضغط S باش تبان هذيك التخيله، فهمتي؟ بغيت تلعب معنا في ال shadows، contrôle B. تقريبا دابا الا ضغطنا shade auto smooth بيكون العالم ديالنا هو هذا، et voilà. هادي مازال خصها تسمو عليه واحد شويه، S shift Y ونصوروها مازال. هذا هو. دابا شنو بقى لنا؟ بقى لنا سيدي بينا نديرو هاد هنا فين يكونوا الفيسات، عادي جدا ياك. غادي نزيدو هنا شوية ديال ال edges، ضغط contrôle R وزيد جوج ديال ال edges باش نكريو هاد بلاصة الفيسات. سيليكتي هاد الفيسات بربعة، مش من ربعة، واحد، جوج، المهم كاملين، وضغط insert وسير قول لي بال loop tool تحولهم ليا circle ياك. ودابا سيدي سير ال vertices mode وقاد الشغل ديالك شوية بحال هكا. عطي شوية ديال l'espace لهاد ال circle باش يخدموا لينا مزيان. بلاتي كاع نعاود نتشيكي واش ال circle 100% ولا لا. ضغط contrôle زائد، شوف الا سيليكتيتي ال vertex وضغطتي contrôle زائد اللي في ال numpad غادي يسيليكت، غادي يزيد في ال selection مزيان. نعاود نديرو ليهم اسيدي circle، صافي circle 100%. غادي تضغط extrude، غادي تضغط في ال keyboard Y باش نمشيو في ال Y direct. ما غاديش نحتاجو هاد ال faces هادو اللي في اللور، غادي تضغط X faces لما نديرو بيهم، ولكن قبل نحتاجهم واحد شوية في ال Y علاش دخلنا في الحيط. X faces، ضغط X F في ال keyboard باش يحيد لك ال faces. ما عليناش، هادو تما بينهم يكونوا sharp، اذا غادي نسيليكتيوهم كاملين، هذا وهذا وهذا ال edge حتى هو. ضغط ثاني contrôle E واحد في ال keyboard وضغط entrée وبيردهم لك sharp. وحنا كرينا هاد بلاصة ولكن هما هنا صاحبي ما دايرين لا فيسات لا ما فهمتش انا باش بغات تشد في الحيط، واقيلا هادو هما الفيسات. ولكن حنايا سيدي غادي نديرو الفيسات ديالنا خاصين. كيفاش غادي نديرو les vis؟ جيب اسيدي ال cube ديالك لهاد الجيه ياك، دخل edit mode ودير لي subdivide، subdivide shift R غادي يعاود الاكشن اكثر من مرة. ودابا غادي باش نحولو للكرة غادي تضغط shift alt S وجبد بالماوس وغادي يقول لي كره. مزيان مزيان. غادي نمحيو هاد النص التحتاني X vertices ياك، سيليكتي واحد شوية تخبز اسيدي، بغينا يتخبز ياك. سير تاني هنايا حولها لهادي اللي ما تنعرفش نقولها هنايا، هادي قراها ضغط بوم، سيليكتي هاد ال edge تقريبا من هنا حتى لهنا، لا سيليكتيه كامل، لا من هنا حتى لهنا ياك. عاود تاني سيليكتي هذا وضغط S X zéro بينا غير باش يكون plat فهمتي. سيليكتي هذا حتى هو، لا ماشي هذا، هذا يا هذا بالله مش دراجي، هذا وهذا S Y zéro. دابا عندنا باش نخدمو. ها انت شنو وين حنا نديرو اسيدي؟ بغيت سيليكتي هاد ال face ياك، ضغط contrôle shift سيليكتي هاد ال face حتى هو ياك، وسيليكتي هذا بوحدو، ضغط shift وسيليكتيه، عاد ضغط تاني shift contrôle وسيليكتي هذا، لا زيد هاد الجوج. دابا مزيان. دابا الا ضغطنا insert extrude وصغر ياك، وزيد واحد ال loop cut هنا وزيد واحد ال loop cut في التحت، ونديرو ليه subdivision contrôle واحد ولا contrôle جوج، باركا contrôle واحد منور يكون صغيور لداخل هنا، ما كاينلاش نزيدو ليه بزاف ديال حتى في ال render نقص، ما عندناش مشكل. وصغر صافي. انت عندك ال vis ديالك، ولكن باقي لنا هنا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو extrude S وزيد واحد ال edge loop، ولكن هنا بغينا يكون plat لتحت، هاد لتحت بغينا يكون plat. اذا سيليكتيو هادو، حبس عندنا هاد ال subdivision في ال edit mode، وغادي نسيليكتيو هاد ال faces هادو كاملين تاني بهذه الطريقة S Z. zéro. حيد هاد ال edge loop، تنعاودو ليه. سير ال edge mode، حيد هاد ال edge loop هذا، ولا ما تحيدوش، ضغط G E في ال keyboard وضغط F. اذا حنا عندنا ال vis ديالنا، ما عليناش. كيفاش غادي نحطوهم دروك هنا؟ عندك تمشي تبقى دير هكا وتكحاز، ما يمكنش، ماشي خدمة هاديك. نوريك كيفاش دير. اول حاجه، بغينا نسيليكتيو هاد ال edge هذا، جيب ليه 3D cursor، ضغط shift S، بيخرج لك هاد المنيو هادي، وضغط هادي باش 3D cursor الحاجة اللي مسيليكتي نتايا، ياك؟ سير ال object mode، ضغط على ال vis ديالك وقول ليه set origin to 3D cursor. شوف شوف فين كانت، هادي هي ال origin ديال ال object. انت بيكون عندك هادشي بالليموني، فهمتي؟ انا مبدل هاد العالم. المهم ما عليناش، غادي تقول لها origin to 3D cursor، بارد ديك ال origin هنايا، وهاد ال origin هي دروك اللي منها تتسكيلي راك عارف. غادي نسيليكتيو هاد ال edge هذا بوحدو هذا، وغادي تقول لي shift S، جيب ليه 3D cursor، ياك؟ غادي تخرج وتقول لهاد ال vis هذا، غادي تقول لي shift S وغادي تقول لي selection to cursor، وبيلصق هنا. غادي تقول لي R X 90، صغر ودفع والدي في ال Y. وحنا عندنا ال vis ديالنا بكل بساطه. شتي، غادي تعاود تاني دير ليه، غادي تعاود تاني تجي لهنا ونسيليكتيو هاد ال edge هذا بوحدو، shift S cursor to selected، وغادي تجي لهذا shift D، ولا ماشي shift D، دير لي alt D، ماشي shift D، دير alt D، ديرها اللي نتايا وطلق، وغادي تقول لي shift S selection to cursor. ها هو تاني بغا يمشي، دخل والدي في ال Y. وكذلك هنا حتى هو، شتي، غادي نمشيو لهاد ال edge هذا، shift S cursor to selected، دابا راه باينه، alt D ودفع والدي في ال Y. او هاد الفيسات هادو غادي نديرلهم شوية ديال ال rotate في ال Y axis باش يبانو مختلفين واحد شوي بحال هكا. ونبينا عليه السلام. دابا سيدنا هنايا غادي نديرو bevel في هاد ال edges هادو تاع ال sharp بزاف، بلاتي ناكتيفي ال cavity. شتي، اذا خصنا نديرو apply هو الاول لهادي ال subdivision flat. ودابا الا درنا ال bevel، زيد segments، دير هنا تقريبا 3، بارك علينا 3. الا دخلنا ال edit mode فاش غادي تلقى، شوف غادي تلقى هنايا، شتي، خربجه، حيتاش كانت هنا واحد ال N-gon وال subdivision هي اللي درت هاد ال faces هاد بهذا الشكل هذا. شوف، باش نحيدو هادشي هذا غادي تسلكت هاد ال vertex، ياك؟ سلكت هاد ال vertex وسلكتي هادي، وسير للجهة الاخرى ودير نفس الخدمة بحال هكا. نسلكتيهم كاملين وضغط control زائد control plus في ال keyboard. نتسلكتو عندنا كاع ال faces اللي بغينا، وضغط F، مشاو، تحل المشكل. ما عليناش. هنايا ال bevel، شوف كيفاش داير. هنايا كاين هاد القنيتات كي دايرين، شتي هاد القنات كيفاش دايرين؟ بغيناهم حنا يكونوا شوية يكونوا دايرين، ماشي بحال هكا. يدير بغيت تمشي لل géométrie في ال bevel، هادشي في ال bevel modifier، وتمشي لل shape وردها arc. ها هو عطانا هاد الشكل اللي بغيت انا بالضبط. شوف كيفاش كان وكيفاش ولا، يعني هاد arc هادي هادشي علاش لايقه، يعني فهمتي؟ هذا هو الربع shade smooth. ودابا بغيت واحد ال pinch، واحد الضحيكه، شتيها كي دايره؟ كيفاش غادي نقادو هذا المشكل هذا؟ غادي نجيو ال edges، اجي بعدا نحيدو هاد ال edges بال rose. غادي تمشي لهاد المنيو تاني ودير كلشي، سيليكتي كلشي ورد كلشي لصفر، وغادي يتحيدو هذاك ال edges اللي كانوا sharp، ياك؟ هنايا باش نحيدو هذاك المشكل ديال ديك هاد التهريسه هادي، المشكل في ال shading هذا دابا خصنا نحلوه. اذا غادي نمشيو لهنا، ياك؟ ندير control X باش نديزولفيو هادو بجوج. وجيب ال knife tool، connecter هادو هكا باش هاد ال edge هذا يكمل هكا، فهمتي؟ ما بغيناش يقيس داك القنت ويكمل لتحت بحال هكا. ها انت حتى هذا نفس القالب، فهمتي؟ زيد بهاد ال vertex شوية و dissolver هذا ونكملو تاني. راه ليا ال knife tool، ضغط K، ضغط K في ال keyboard باش تجبد ال knife tool وكلشي هو هذاك. اذا دابا تقريبا حيدنا داك المشكل نوعا ما، حيدناه. بلاتي ندخل هاد ال cavité حيتاش منكشه. احنا دابا مزيان. اذا غادي نكملو هاد ال edge هذا. جيب لي داك ال knife tool ديالنا، زيد مزيان. غادي نشوف الا عاودنا connectينا هاد جوج ديال ال vertices هادو، شوف واش غادي يطرا. J قبل بعد، لا ما تconnectيهمش، عندك تconnectيهم، خليهم بحال هكا. دابا ال shading هنايا تقريبا هو هذاك، ما عندناش حتى شي مشكل، بخير. ولكن غادي نعاودو نفس الخدمة تاع هنايا. اجي نعاودوها باش نتفاهمو اكثر. غادي تجي عند هاد جوج ديال ال edges من الاخر. هاد ال vertex ما بغيتش تconnecta مع حتى شي edge، بغيت هذا يدوز هكا، هاد ال edge هذا بغيتو يدوز هكا، وهذا يدوز هكا، يعني ما يتلاقاوش ليا هنايا، هنا يبقى خاوي، فهمتي؟ اذا غادي نديرو لهم dissolve بجوج، وهذا غادي يمشي في طريقو هك، والاخر حتى هو غادي يمشي في طريقو هكا. تاني نفس ال plan، راه ليا ال knife tool ديالي، يعني كنبدلو ال direction ديال ال edge. حيد كاع ال bevel هادو في ال edit mode. اذا شتيهم بقى هادي معلقه في السما، ما عندناش مشكل. حيتاش كاين ال bevel هنايا، هاد ال bevel راه كاين في هاد القناة. اذا هادي حتى هي خصنا نكملو ال edge، knife tool نكملو بحال هكا، وهنا حتى هو خصنا نكملو بحال هكا. et voilà، ديك الضحيكه مشات. يا دابا هنا نقي نوعا ما، هنا نقي. ارى الاخر دابا سيدي غادي ندوزو لهنايا لهاد ال pièce هادي، شتيها هادي. سير ال edit mode في هاد ال object و selectي اي loop هنا في الوسط، وضغط shift S cursor to selected. علاش؟ باش تجي لنا 3D cursor لهاد الجي، باش الا بغينا نحطو مثلا بغينا نديرو circle ونديرو لها R في ال X 90 S S apply scale. ولكن انا عندي هذا العالم هذا low poly، بحال دابا الا دخلنا لل vertex غتلقاني شحال تقريبا، ما شحال من vertex هنا، المهم قلال. غادي ندير لهم subdivide، نعاود مرة اخرى وصل ال loop tools وردها circle، كبر واحد شوية مازال، extrude في ال Y، extrude في ال Y. تقريبا شحال خارجه هادي؟ تقريبا قد هكا، ماشي بزاف. دوت F ونديرو fill، control B ونديرو bevel هاد البلاصة تقريبا بحال هكا. ودابا شوية خصنا، دابا خصنا نحفروا لهادي بلاصتها، خصها تحفر حاليا، خصها تحفر. يعني نجيب واحد ال cube، رد البال مزيان حيت هادشي هنايا فهمتي بغيت تعنيك شي واحد شوية، الا كنتي بزاف، الا كنتي مبتدئ غادي يجيك هادشي كتير. طلع على واحد شوي، okay تقريبا حد هنا. دابا هاد ال cube هو باش غادي نقطعو هادي، فهمتي؟ ولكن خصنا نقادو واحد شويه. Apply scale، ضروري من ال apply scale. ال edit mode، كبرها صغار شوية من هنا. دابا غادي نسيليكتو هاد ال edges هادو كاملين، هذا وهذا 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 وهذا، غادي دير control B، زيد شوية ديال ال segments بحال هكا. سيليكتي كلشي، نزل واحد شوية مازال، يعني يقدر حتى لهنايا، ودير M، merge by distance، باش فين ما كاينه شي vertices فوق خطات يتلاصقوا مع بعضياتهم، يكونوا جوج في نفس البلاصه. و غادي نديرو duplicate لهاد ال object حيتاش غادي نحتاجوه. دوبليكيتي و annuler وضغط H. هاي ها هو، شتي، ها هو، خبيه، باقي غادي نحتاجوه، ياك؟ وسيليكتي هذا وسيليكتي هذا، هذا هو الاول اللي غادي تسيليكت. سيليكتي هذا هو الاول، هذا، وضغط control shift B، بيعطيك ثاني هذا المنيو، وضغط difference. وكما كتشوف معايا هنايا بكل بساطة كيحفروا. دابا شنو غادي نديرو؟ تقريبا الشكل اللي بغينا هو هذا. ندير apply لهاد ال boolean هذا، تا غادي نحتاجوه. دابا يا اخي شنو غادي نديرو؟ غادي نزيدو bevel. نمشي لهنا، غادي نزيدو واحد ال bevel صغير. اي شنو غادي دير؟ دير ال geometry و désactiver ال clamp overlap، بتخرج لك هاد الكسيده بحال هكا. صغر هاد ال value تعرف اش تدير، بحال هكا. زيد شوية segment، نديرو ثلاثة تقريبا، بارك عليك ثلاثه، ما تزيد كتر، ثلاثة كافيه جدا. زيد صغر مازال في هاد ال value هذا، دير shade smooth، ودابا غادي يبان لك هادشي مهرس. الطوا ديالنا حنا دابا هو غادي نداويو هاد الفضيحة هادي. سير اسيدي لهنا و active لنا ال face orientation. فينها؟ فينها؟ ها هي face orientation. وغادي تفاجئ بان عندك شي face هنا بالاحمر. كاع اللي عندك بالاحمر قلب والدي. دخل ال edit mode وضغط سيليكتي كلشي، ضغط A باش سيليكتي كلشي، وضغط shift N، recalculate the normals. انت الى اكتيفيتي هاد ال plan غادي يبان لك شي بالازرق شي بالاحمر، فهمتي؟ اللي بالازرق مزيان، ولكن اللي بالحمر راه مقلوب. انا ديزاكتيفيت الازرق. كيفاش درت ليها؟ سير ال edit، preferences، ولا سير ال themes، ياك؟ وسير 3D viewport وقلب على face orientation front، هذا هو بالازرق. دير هاد الالفا هادي، هي تلقاها بحال هكا. دابا by default بتلقاها 0.5 وقيلا، by default بتلقاها 0.5 100%. انا حيدت والديها كاع، فهمتي؟ هبط هاد الالفا طال zéro وهو هذاك. دابا مبقاش كتبان، فهمتي؟ يعني واخا نكون اكتيفي ال face orientation ما غاديش يبان ليا الازرق ويبان ليا الاحمر. فين ما بان الاحمر كنداوي. بحال دابا هنا، شتي؟ عندها كنبقى ماكتيفيها، وفين ما بان الاحمر كتمشي دير ليه shift N ونبينا عليه السلام. غادي نمشيو لهنا ونبداو نداويو في هادشي دروك. كيفاش؟ بكل بساطه، شنو واقع هنايا؟ هو فين ما كاينين جوج ديال ال vertices ولا ثلاثة ولا اكثر في نفس البلاصة ولا قراب لبعضياتهم بزاف تيتعنكشوا مع ال bevel. شتي؟ الا طفيت ال bevel ما غاديش تلقى حتى شي مشكل. ال bevel تيكري جوج ثلاثة ال segments اللي درتي لي هنايا، كيكريهم هنا. انت الا اكتيفيت لك مثلا ال wireframe، ها هما دابا هاد ثلاثة ال segments بعد دارهم ال bevel، شتي؟ يعني هاد ال bevel هذا دار كسيده مع ال vertices. اذا حنا شنو غادي نديرو؟ غادي ندخلو بعدا ال wireframe. شنو غادي نديرو يا سيدي؟ اكتيفي هادي، شتيها؟ هاد الايقونه الصغيره، ال auto merge، اكتيفيها باش تضغط GG جوج المرات. الا ضغطتي جوج المرات بيسلايدي ال vertex، باش فين ما كاينه شي vertex ديال لنا المشكل نديرو ليهم merge. المهم حنا شنو كنديرو دابا؟ كنداو هادشي ديال هاد الكسايد، فهمتي؟ فين ما بانت لك شي vertex دايرة المشكل اذا من la zone ديال ال bevel، فهمتي؟ بكل بساطه، يعني ساهله ما فيها والو. تيبان لي هادو غادي ندير ليهم join. ماشي ضروري، ولكن ماشي مشكل. اسيدي نديرو ليهم join. هادي خصها تكحل واحد شوي. ودابا ملي درنا merge لكاع ال vertices اللي قراب لبعضياتهم اللي كانوا دايرين لنا المشاكل، غادي نكتشفوا باننا ال shading ديالنا حتى هو خاسر. شتي ها هو. الا مشينا لل matcap يلاه بغى يبان نيت ديال بصح. عندك تشوف الا بدلنا ال matcap درنا شي واحد shiny، شتي شنو هو الحل ديال هادشي؟ الحل هو اللي غادي تشوف دابا. قلتي على داك اللي قلت لك دير لي hide، ها هو شتي دير لي دابا shade smooth ياك، وعاود دير لي hide. سير لهذا وتاكد باللي هاد ال bevel هو اللي فهمتي، يعني انت بخير مع هاد ال bevel هذا، صافي ما غاديش دير لي حتى شي تغيير ياك. ودير apply. دابا هاد ال bevel هذا درنا ليه apply، control A او لا سير لهاد اللعيبة ودير apply. غادي نجيو عند هاد ال edge هذا تقريبا من هنا ياك، select هاد ال edge هذا، شوف اش هاد selection علام، عرفتي سير الاخر اللي حداه، select هاد ال edge وضغط U في ال keyboard بيخرج لك هاد المنيو هذا ياك، قول لي mark seam، بيولي عندك ال edge بالاحمر. ولا مشيتي ل face mode ضغطتي control L غادي يسيليكتي كاع ال faces هادو اللي من ال edge الاحمر لهاد الجي، فهمتيني؟ يعني هاد ال seam تنستعملوه في ال unwrap، ولكن تينفع في ال selection حتى هو. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نضغط Alt H بلاتي Shift H وغادي هايدي كلشي الا هادو اللي مسيليكتين دروك. دابا حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نكرييو vertex group، حيتاش غادي نخدمو بال data transfer. انت غادي تفهمني شنو نقول لك. غادي نمشيو ل select ياك، حيت عندنا دي ضغط control M، غادي نمشيو ل select، سير لهادي selected all by triad وسير ال faces by side، غادي سيليكتي لك كاع ال faces اللي quad، كاع ال face اللي فيه بعض ال vertices غادي يسيليكتوهم لك. شتي ضغط control I باش نديرو invert ال selection، وسير لهنايا لهاد الخطرة هادي شتيها ال data هنايا فين بغيت دير الفيلم كامل. سير ال vertex group، هاد ال vertex group نضغط عليه زيدو وضغط assign واحد المرة يكفي، ولكن ضغط معلم ما خاسرين والو. وغادي نزيدو ليه اي face شكينا فيه واش غادي يكون فيه المشكل في ال shading، فهمتي؟ بحال هاد ال triangle هادي هنايا. المهم كاع هادو اللي دايرين بهاد البلاصة سيليكتيهم، ما عندناش مشكل. سيليكتي هادشي كامل، هذا حتى هو، هذا زيد كاع هاد العالم هذا اللي داير بهاد القد غادي نسيليكتيهم كاملين. هذا كذلك، زقلنا واحد اللعيبة لكن ماشي مشكل. كاع هادو اللي فهاد la zone سيليكتي كلشي، دير لهم كاملين assign باش تعرف واش درتي assign ال vertices ديالك كاملين. وثانيه select، ها هما تسيليكتاو، فهمتي؟ يعني هاد ال select هذا حفظناه في هاد ال vertex group ياك. دابا يا اخي غادي نمشيو لل modifiers وغادي تزيد واحد ال modifier سميتو data transfer. هذا شتي هذا يا سيدي، غادي تسيليكتي هاد ال object اللي فايت قلنا لك خبيه، شتي سميه كاع انت، سميه good shading مثلا، شتي باش يبان لينا كاع نورقو ما نحتاج نقلبو عليه. كتسيليكتيه ياك، وكتمشي لهاد face corner وغادي نسيليكتيو هنايا هاد ال normals، حنا بغينا هادي ياك. ولكن هو دابا هو دار لينا الخدمة اللي بغينا، شتي هنايا كلشي دابا تقاد في تقاد ال normals ديالو ولاو نقيين، فهمتي؟ حيت جاب ال normals ديال هاد ال object هذا هما اللي دار اللي كاين، فهمتي؟ ما ولكن دارها على ال object كامل، حاول يدير على ال object كامل وخسر لنا لداخل. ها انت شوف قبل وبعد. شتي هنا فين بغينا نفعنا داك ال vertex group اللي فايت كرينا، شتي اللي طق. ها انت دابا دار ديك الخدمة في هادو وزقل لينا هادشي اللي لداخل، ما هضرش معاه. ولكن في الداخل حتى هو عندنا هاد ال plan، عندك كتشوف حتى الداخل خاسر. اذا دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو نفس الخدمه. عقلتي على داك ال object باش قطعنا؟ ها هو مناش غادي نجيبو ال data ثاني تاع ال normal وغادي نحطوها لداخل. كيفاش؟ نفس الخدمة ثاني ديال H باش نديرو ليه hide. غادي نمشيو نضغط Alt H باش يبين كلشي ياك، وضغط Control I باش inverter selection، وضغط H باش نسيليكتيو هاد الخطرة هادو، فهمتي؟ قلبنا المعمعة دابا حيتاش بغينا نخدمو لداخل. select عاوتاني نفس ال plan، سير نفس القائمه، سير هاد face by sides وباي سيليكتي ليك كاع ال quads. فين ما كاينه شي quad بغيتي ليها selection، بغيتي لي Control I باش نانفيرتيو selection. حنا ما بغيناش يعني فهمتي، بغينا العكس. فين ما كاينه شي triangle، شي n-gon، بغينا تسيليكتا، حيت هما فاش تيكون المشكل غالبا. اذا غادي نمشيو ثاني لهاد الخضريه هادي الصديقة ديالنا في هاد الفيديو، وغادي نكريو ثاني vertex group واحد اخر. شتي ندير عاوتاني assign هاد ال vertices هادو كاملين، هاد ال faces درنا لهم assign عليه. باش بغيت تعرف دير سيليكتي كلشي وعاود قول ليه select. اذا ال vertex group واجد. غادي نمشيو تاني وغادي نحطو بحال هذا اخر، هاد data transfer. ثاني غادي تمشي ثاني غادي تقول لي data transfer، غادي يحط لك هاد ال object، هاد ال modifier. شتي ال object ديالك مناش بغيتي تجيب ال data، مناش بغيتي تجيب ال normals المزيانين، واختار face corner data normals، اختار هادي. وثاني ثاني نقول له تجي vertex group، انا بغيتو في هاد ال vertex هادو بالضبط. ولكن بغيت لك واحد ال plan، فهمتي ما علاش. دابا شنو طاري هنايا هو ان ال faces ديال هاد ال object باش خدامين، فهمتي، مقلوبين. حنا بغينا ال normals يكونوا مقلوبين. يعني شنو غادي نديرو؟ غادي تمشي لهاد ال object هذا، سير ال edit mode، قول لي Shift N، recalculate the normals، وتشيكي هادي. دابا الا درنا ليه hide، لا، قبل ما نديرو ليه hide، علاش دابا هادشي خاطر؟ حيت هو ما فيهش، ماشي سموث، ماشي auto smooth ولا سموث. يعني غادي دير لي، يعني غنمشي لي غادي نقول له ودي auto smooth. الا غادي تضغط H تلقى بلي كلشي تقاد الا شي faces. طبيعة الحال ال faces هادو علاش دايرين هكا؟ غادي تمشي لل vertex group، غادي تقول له ودي assign. ايوا كاين بين هاد ال modifier بغينا يبان حتى في ال edit mode باش يبان لينا اش تنديرو حنا في وسط ال edit mode، فهمتي؟ هاد الايقونات بغيتي تطفي في ال edit mode ولا تشعلو، شتي؟ اذا حنا بغينا نشعلوه في ال edit mode فين ما كاين شي face. اذا كاع ال faces تقريبا كاملهم غادي ندخلهم لل vertex group كاملين، ما ماشي حتى شي واحد، حيت كاملهم فيهم مشكل. فينا هما ال vertex group؟ قول لي تجي assign. ها حنا دابا ال shading عندنا شي حاجه، اللهم بارك، perfect. شوفوا هنا حتى هو كلشي هذا، كاع هادشي تقريبا بغينا نديرو ال data transfer لهادشي كامل. قول له ودي select assign، صافي. ها حنا دابا ال shading عندنا ولا اروع. ولكن ما لهنا، علاش ما لهنا؟ الا تنديرو Alt H، سير سيليكتي هذا، فين ما بان عندك شي face ماشي هو هذاك، سيليكتي ال vertex group الخاص به، عقل داك ال data تخربق. وكما هو المتوقع هادو خصنا نزيدوهم لل vertex group، ال vertex group ولا ودي assign. فين ما بان لك شي face ماشي هو هذاك، خذ راحتك، قلب مع راسك، بلق مع راسك، بقشاش مع راسك. مال ال vertex هادي دايرة هكا باد. المهم ما عليناش، انا ما نديرو باقي بال vertices حيتاش الاهم حاجة هي ال normals، هي ال shading، فهمتي؟ ودابا من بعد هادشي كامل باش نكريو هادي. دابا هاد التكنيك اللي وريتك راه تخدمها في شحال من حاجه، فهمتي؟ plan يعني objects معقدين اكثر من هكا كتنفع، يعني بلاصة ما تبدا مقابل ال topologie باش تولد ال shading يكون مزيان، كدير بحال هاد الحيلة هادي ديال ال data transfer هو هذا، وتتخرج من باب واحد. تبدا تحسب هنا في ال vertices، لا خصني 4، لا خصني 6، المهم راك فاهم. يعني دابا شنو خصنا؟ غادي نمشيو نحيدو بعد هاد ال matcap، طفي عندنا هادي، حيد عندنا هاد ال matcap، وغادي نجيو ل sélecter هاد ال edge، نقول ليه وغادي نجيبو ليه 3D cursor بحال هكا، غادي نحطو في الوسط UV sphere، UV sphere يا خرجها واحد شوية في ال Y direct. sélecter هاد ال faces هادو وضغط control plus extrude S Z، لا X S Z 0 باش يكون plat، وضغط F باش يحيد لنا دوك ال faces كاملين ما نديرو بيهم. شتي كيبان ليا كثير تقريبا، لا رجع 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 تقريبا قد هكا. extrude S 0 F باش نحيدو دوك ال faces اللي ما خدام لينا فشي. ودابا غادي نكريو هاد التفصيله هادي ماشي شي حاجة، insert extrude extrude وضغط باليمنيه باش ت annuler وضغط S، ودابا extrude للفوق. وهنا كنكتشفوا بلي هاد ال pièce هادي حنا درناها بعيدة على الكاميرا، غنجيبوها حتى لحد هنا تقريبا باش نزيدو هاد السيلندر نلصقوها مع الفوق، وغادي نتسناو تسالينا ال modeling. اش هادشي؟ حبس، رجع control Z. عندك اي فكرتها نيت. دابا جيت تحرك هاد ال object غادي تكتشف بان ال shading تيخسر. علاش؟ حيتاش هاد ال object هذا من جبنا ال data transfer، اذا كاين في هاد ال location بالضبط، خصهم يبقاو في نفس ال location. باش نحيدو من هاد المشكل شنو غادي دير؟ غادي تمشي لهاد ال modifiers بكل بساطة، غادي تجي لهم control A apply apply. اذا هذيك ال data اللي كانت عندنا درنا ليها apply، يعني صافي ولات في هاد ال object هذا. يمكن لك كاع دابا تمحي هذا ولا دبر راسك معاه. حتى الا بغيتي تخليه طفي من هنا، فهمتي، ما يبانش عندك في ال render. توصل حتى جهة ال render وتلف تقول اش هادشي، علاش فين ديك ال hole اللي درنا ليه ما كتبانش، ترى كيشعل هذا في ال render. احسن حاجة محيه كاع، حيت ما بقاش عندنا ما يدار بيه ياك. فهادي عندك تمشي شوف رد البال، الا مشيتي لهاد الخطرة هادي بغيت تهبط لتحت تلقى geometry data، هي فين كاين الشغل كامل اللي درنا قبيلات. الا ضغطتي هاد X مشى لك كلشي، يعني عاود ثاني دير ديك، فهمتي ال plan، يعني هنا فين مخزنة هذيك ال data، دوك ال normals هنا فين مخزنين. طق رجع ما تمساش، خلي هادي صافي، هادي تاع هاد ال object. تفاهمنا. غادي نمشيو لهذا، غادي نديرو واحد ال bevel صغيور باش نكونتروليو shading. الا درتي shade smooth انت عندك القضية ممتازة جدا. حتى في هاد ال edges هادو الاخرين غادي نديرو ليهم bevel تا هما صغير، نكونتروليو shading، control B. هذا تاع الفوق لا، ما عندنا ما نديرو بيه اصلا، غادي نمحيوه، control B. ولكن رجع بهاد ال shape وردها واحد shade smooth. هاد ال face هذا يا اخي عرفتي اش غدير، غنديرو ليه حتى هو ال bevel ديالو ما يبقاش فيه الحال. دابا كلشي مزيان. دابا اللي بقى لنا هو اننا غادي نطلعو هاد شوية للفوق تقريبا حد هنايا، غادي نجيو لهنا سيليكتي هاد ال edge وضغط ثاني shift S cursor to selected باش جينا ال 3D cursor لهاد الجي ياك. علاش؟ باش نحطو السيلندر ديالنا وتجي في البلاصة اللي بغينا بالضبط بلا ما نبداو. G Z باش كنحاول ندير بغيت نلصقها مع هادي، فهمتي، بغيت هادي تولي جزء من هاد ال body. هادشي اللي كنحاول ندير انا دروك، يعني S S Z G Z تقريبا بحال هكا. control A apply scale ضروري تاني باش حد فينا ما يتقلق من بعد. دير اسيدي auto smooth، لا auto smooth بحال هكا، وسيليكتي هادي ياك، عاد سيليكتي الاخرى، سيليكتي ال body، ولكن هاد ال body خصو ضروري تمشي لهنا دير apply solidify هو الاول، تاكد من انك هذا هو الغرض اللي بغيتي في ال object. زيد نقط انت شوف عينك ميزانك ودير apply solidify. دابا اش بغينا؟ بغينا سيدي هادي، sélecter هادي عاد لهادي، وضغط contrôle alt B، بغيتيك تاني هاد المنيو هادي ديال ال booléen. هاد الخطرة ما ديرش différence، دير union باش هاد ال object يلصق في الاخر. ولكن قبل ما دير لي apply، دخل لهذا ال edit mode ودير شوية تاع ال edges لهاد الجهه، ضروري باش نحميو ال shading ديالنا، حيت ما فينا تاني ما يدير data transfer. مزيان مزيان. دابا سير قول له ودي apply. قبل ما دير apply، قبل سير لهذا حتى هو ال edit mode ديالو ودير ال edges لهادشي، نزيد لي ال edges باش نحميو ال shading، ياك؟ مزيان. ولا درنا ليه apply، غادي يولي عندنا هاد الشكل هذا. خصنا نقيو شوية هادشي تاني. دير merge لهاد ال vertices، ضغط M at center ولا at last اللي يعجبك باش يتنقى شوية ال shading في هاد البلاصه. خصنا نقيو هاد ال vertices. هي كتجي شوية الوقت ولكن صبر، فهمتي؟ ما عندك ما دير. اصلا البلاصة هاد لتحت ديال الكاميرا صعيب تبان في ال render، حيت ما راه لتحت هذا شكون غادي يشوف، ولكن حنايا كنتعلمو هنايا، فهمتي؟ يعني قاد شغلك. يعني هادي اللي جاي عندها كتضغط انت دابا Blender normal، ما فهمتي، ملي تضغط M تضغط at last. علاش جابوها للفوق ما عرفت. at last، ضغط M at last، ضغط ثاني M، هاد الخطرة at first حيت sélectينا هاديك هي الاولى. M shift R. دابا الا ضغطتي shift R شنو كيطرا؟ الا درت مثلا تنضغط shift R كيدير repeat لاخر حاجة درتها. shift R مثلا درت merge كيعاود يدير ال plan. اذا كنقيو هاد ال vertices هادو كاملين باش Blender يبقى على خاطرو. ومازال ال shading ماشي هو هذاك. علاش؟ حيتاش بغي خصنا نديرو واحد ال edge loop. جبد ال knife ب K وبدا خيط، داير اسيدي واحد ال edge loop. علاش؟ باش نحميو ال shading في هاد la zone هادي، فهمتي ال plan؟ ولكن علاش ال bevel ما باش ما يجيش ليا لهاد بلاتي بعدا تنكري هاد ال edge loop هذا ونشوفو قلبو كيفاش. بكل بساطة ال edge loop هذا شنو هي خدمته؟ بغينا يحمي لينا ال shading في هاد المنطقة، فهمتي؟ et voilà. دابا فين ما بان لك شي vertices ماشي هي هاديك، قردها بحال هكا، شتي؟ activer هادي باش الا slidينا شي vertex لعند الاخرى يديرو merge automatically. مزيان، هادي غادي تannula ما عندها ما دير هنا. دابا ال shading 100 شحال باش حسن، ولكن علاش سير داكشي؟ اش كنقول شي حاجة طرية لهادشي. محي لنا هذا، X vertices، نشوف شنو واقع هنا. هنا ما بيناش اخويا، ما بينا لا سيلندر لا والو. دير F وانا بينا عليه السلام. هو ال bevel ديالنا ملي حلينا داك المشكل. شنو كان طاري؟ بلاتي نشرح لك شنو كان طاري، حيتاش من حقك تعرف، بطبيعة الحال من حقك تعرف. دابا فاش درنا ال union، هاد السيلندر كانت خارجه للفوق، فهمتي؟ كانت خارجه حتى للفوق. باش تعالج هاد المشكل هذا، سير ال face اللي في الداخل، deleter كلشي داكشي وسد. حتى الا ما سديتي حد اصلا على الداخل هذاك حد ما يشوفو، فهمتي؟ ولكن سد، حنا ما خاسرين والو، ما عندناش مشكل. وانت هنايا بغيت لك هذا الخير، ال bevel ديالك هو ال shading ديالك نوعا ما يا سلام، shade smooth. وانت ساليتي هادي، بقى لك غير فين تدخلي هادي، خصنا حتى هي نديروها insert extrude لداخل. خصنا نحيدو هاد علاش هنا داير لنا بالخضر، حيتاش ما عرفتش شكون اصلا اللي قال لي ديرهم sharp، ما بغيناهمش sharp. كليكي اليمنية في الماوس وقول لي clear sharp، وسالينا modeling. على سلامتك. هنايا بقى لنا ال bevel، خصنا نديرو حتى هو ضروري، ولكن اجي فينا هي ديك ال détail اللي درنا قبيلة، بلاتي راه شقيناها هنايا، بلاتي راه لي هاد ال object و slash ال keyboard باش يتعزل بوحدو، و رانا هنا يكون plat، هنا بغيتو يكون plat. اذا هاد ال faces هادو كاملين بغيتهم يكونوا S في ال Y zéro، بغيتهم يكونوا zéro في ال Y، ياك. ودابا هاد ال length بلاتي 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 بلاتي، فين كنت انا، فين كريت هذاك قبيلة، فين هنا ما كريتوش كاع اصلا، والله ما كريتو والله. ديزولفي هذا، بغيت هاد ال faces هادو بغيتهم يكحزو واحد شوي، لا كريتو اصاحبي، هو غير هذا دابا هو وهذا S Y zéro. اي دابا مزيان. يلا دابا صغرنا هذا، نقول لي S shift Y يصغر هكا، مزيان مزيان. حتى هذا S shift Y، هادو بهاد الطريجات واحد شوي نوازيوهم، نوازنوهم، نقادوهم. ودابا نقادو الزجاجة ديالنا تقريبا يبغى تكون قول لي origin to geometry، والزجاجة ديالنا حدانا. ولكن في ال edit mode فاش غادي نديرو هاد ال transform هادي دابا مزيان. دابا شنو بقى لنا؟ بقى لنا سي ديال ال bevel. غادي نمشي لهنا، ارى ليا ال bevel ديالنا shade smooth، وغادي تكتشف بلي عندك ثاني مشاكل في ال shading. كاين ال clamp overlap، غادي نمشي لهنايا ال geometry، يقول لي اودي clamp overlap وصغر ال bevel ديالك حتى نشوفو فين كاين المشكل. راه بعد واحد 3 segments، هي الاولى تقريبا بنا يكون قد هكا، تهادو تهادو تهادو. هادي باش نحيدو هاد المشكل كونيكتيها مع هاد ال edge ودير dissolve لهذا، وهذا غادي نديرو ليه bevel manuel بحال هكا، control B. هادي حتى هي كونيكتيها مع شي قند و ديزولفي هذا. ودابا نديرو ال bevel ديالنا هنا بكل اريحية وسالينا. وهاد المشاكل اللي في ال shading غادي تجي لهنا، غادي يجيب واحد ال modifier سميتو weighted normals، ها هو شتيه هو هذا. اذا نضغط عليه تحلو كاع المشاكل. قتلنا هادي تاع الفلاش، غادي نديرو ليها سيليكتي هاد ال edge، shift D، صغر واحد شوي، extrude ال Y، سيليكتي كلشي، shift N باش يتقادو ال normals، وضغط F، وانت عندك الفلاشه ديالك. ودابا كلشي ساهل. اذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو ال shading و غادي نديرو ال materials وغادي نديرو render لهاد ال produit هذا. اذا الفيديو الجاي ان شاء الله.